السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا ان شاء الله بالف خير. وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو جديده في القناه، فيديو ان شاء الله كنتمنى انها تعجبكم، وكنتمنى انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله باش تستافدوا. المهم البنات، هذا الفيديو هذا غادي نقدم لكم واحد الحلوه اللي كتجي زوينه بزاف، كتجي هشيشه البنات بنينه، كتذوب في الفم، يعني واحد العجينه خطيره البنات، كتخرج 3 ديال الاشكال، يعني من عجينه وحده. ولكن حنايا هاد العجينه غادي نقسموها وغادي نكوها ان شاء الله، وغادي تجي زوينه بزاف. غير تبعوا معايا البنات. كما كتشوفوا كتجي هكا وحده، المهم مشكله على 3، وحده ديال الشوكولات وحده ديال يعني الكونفيتور، يعني وحده المهم واحد الشكل فيه الشوكولات، ولكن خرجت فيه جوج انواع ديال يعني في التزيين، جوج انواع. هنايا البنات غادي نبداو، غادي ناخذوا واحد القصريه اللي غنخدموا فيها، اللي بغيتو نتوما تخدموا في شي بول ولا شي حاجه، يعني لكم الاختيار. عندي 3 د البيضات، درت كاس ونص ديال سنيده، وغادي نضيف هاد الزبده. انا درتها ديال البنات ديال ديك مارغارين ديال اللذة. نتوما تقدروا ديروا اللي بغيتو، تقدروا ديروا حتى بلاصتها ديال لا بريغي ولا المهم شي وحده ديال هكا ديال البواطه، حتى هي كتجي زوينه. صافي. المهم البنات انا غادي نحاول يعني ديك الزبده نبقى نحركها هكا باش تجانس ليا مع البيض وسنيده، هكا باش يكون عندنا واحد الخليط اللي هو يعني متجانس هكا، يجي مخلط، يعني ما يجيش كل حاجه تجي في بلاصه. هنا غتشوفوا معايا بلي راني ضفت شويه ديال الملحه. صافي غنبقى هكا مستمره في التحريك، يعني تنحس بهذاك الخليط، ديك الزبده كتذوب معايا في الخليط. ضفت عفوا واحد الكاس ديال الزيت، زيت المائده، كاس عامر ديال العنبه، يعني اللي عبرت به سنيده. غير انا درت واحد الكاس، يعني ما درتش كاس ونص. السنيده هي اللي درت فيها كاس ونص. المهم كنتمنى يكون واضح الفيديو البنات. درت فانيلا، درت 2 خمارات ديال ايديال، وغادي نضيف الدقيق ديال عفوا الدقيق ديال الحلوه، يعني سبيسيال اللي خاص بالحلويات، هو اللي غادي يعني هو اللي غادي يجينا زوين في الحلوه. صافي البنات، غادي نبقى نضيف انايا الدقيق على حسب الخليط، حتى كنحصل على العجينه اللي رطبه وما كتجيش قاصحه. ما خصهاش تجي قاصحه، باش هكا ملي نشكلوها يعني يخرجوا لينا الاشكال حنايا اللي بغينا، يعني ما تمحناش هكا فاش كنشكلوها. صافي انا غادي نبقى نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق ما غاديش نقدر نقول لكم الكميه البنات، حيتاش كل دقيق والنوعيه ديالو، من الافضل ديروا عينكم ميزانكم في الدقيق. صافي انا غادي نضيف هنايا كنجمع الخليط ديالي. شوفوا كيفاش كيجي، كتجي رطبه البنات، ما خصهاش تجي قاصحه. صافي انا غادي نقسمها هنايا على 3. كل نوع غادي ندير ليه واحد، نكهو بشي حاجه. انا هنايا عندي واحد الفلون كرام، فلون ديال الشوكولات، هو اللي غادي ندير في واحد الشكل مع لي فيرميسيل ديال الشوكولا. صافي غادي نفتحوه، غادي نخويه في واحد يعني في واحد هكا العجينه اللي قسمتها على 3. غادي ندير معلقه كبيره ديال هكا ديال فيرميسيل الشوكولات، وواحد الشكل اخر غادي ندير فيه النكهه ديال الليمون لاغوم. دوك لي زاغوم البنات راه كيتباعوا غير ب5 دراهم عند مولا لوازم الحلويات، موجودين فين ما مشيتو. المهم هنا بعدا غنسبق لكم هذا الشكل الاخر اللي غادي نضيف ليه الكاكاو. الشكل الثالث هو اللي غادي نضيف ليه ديك لاغوم اللي قلت لكم كتجي زوينه بزاف. صافي غادي نجمع هذيك العجينه ديالي، يعني غندخل فيها هذيك النكهه وغادي نجمعها على هذا الشكل هذا. غتشوفوا بلي انا ما ضفتش يعني الدقيق، حيتاش ما بغيتش العجينه تجيني قاصحه، بالعكس انا بغيتها تجيني مرخوفه بحال هذا الشكل هذا، باش ملي طيب يعني ملي طيب الكيكه عفوا ملي طيب الحلوه تجينا. ما عرفت مالي اليوم ضايخه شي شويه ملي تخرج الحلوه في الفران تجينا يعني هشيشه وكتذوب في الفم، يعني ما تجيش قاصحه. كثره الدقيق هي اللي كتخرج على الحلوه البنات، وكتخرج ديك العجينه قاصحه، يعني ما كتكالش. صافي غادي ناخذ هذا القسم الاخر ديال العجين، غادي ندخل فيه داك الكاكاو. هذه غادي تجيني شويه، غنحس بداك الكاكاو بحال قصح لي شويه العجينه، فلهذا غادي نضيف واحد شويه ديال لاغوم ديال الكراميل.
باش ترخف ليا العجينه شي شويه. صافي وغادي ندخل هاد الكراميل حتى هو في يعني في الحلوه ديالي، وكتجي البنات خطيره هاد الحلوه، غير جربوها. المهم بالمناسبه البنات، هاد الحلوه هادي انا وجدتها للذكرى المولد النبوي اللي هو غدا ان شاء الله، نهار 3. هاد الفيديو هذا غادي نحاول نلوحو لكم اليوم نهار 2. غنحاول نلوحو بالليل ان شاء الله. المهم انا دابا كندير ليه المونتاج مع ديك ستانس العشيه، غنحاول انني نلوحو. صافي البنات، المهم هنايا العجينه راني شكلتها، درت ليها درت ليها النكهات اللي غادي يعني اللي غادي نحتاج. صافي غادي ندوز دابا ونشكلها. المهم دوك جوج عجينات الاخرين راني غطيتهم بواحد البلاستيكه، ودزت باش نشكل العجينه الاولى اللي درت ليها الفيرميسيل مع الفلون. غادي نشكلها على شكل بودان هكا، على شكل حرابله البنات، وغادي نقطعها باش تجيني على داك الشكل ديال الشكل طولي هكا، غادي يبان لكم في الفيديو، غير تبعوا معايا. صافي غادي ندير ليها هذا الشكل هذا، وغادي ناخذ واحد الموس وغادي نقطعها. يعني ساهله البنات، هاد الحلوه البنات تقدروا تصايبوها في ساعه في ساعتين ديال المكانه. انايا صيبتها يعني في الصباح من مورا ما فطرت مع ديك العشرة، يعني وقت الغدا، يعني ساليتها ودرت ليها يعني زينتها وكل شيء، يعني زينتها في نفس الوقت حيت غدا العيد، يعني ما بقاتش يعني نخليو الوقت لشي حاجه اخرى. المسمان، الكيكه، يعني الحوايج الاخرين اللي غادي تصيبوا. داكشي علاش انا حيدتها عليا في الصباح، وباش تبقى لينا الوقت نديرو شي حاجه اخرى اللي غادي نحتاجوها غدا ان شاء الله. صافي غادي نبقى مستمره البنات على هذا الشكل هذا. صافي غادي نقطع بالموس على هذا الشكل، راه ساهله البنات. صافي غنبقى مستمره في هاد العجينه تنكملها، وغادي ندوز العجينه الاخرى اللي درت ليها آه، اللي درت ليها عفوا اللي درت ليها البنات. شكون اللي غادي يخرجها؟ اللي درت ليها النكهه ديال الليمون. صافي البنات، المهم انا في هذه اللحظه انا راني سخنت الفران على درجه حراره ديال 180 من الفوق والتحت. صافي يعني دغيا طابت معايا. اين فوا كندير ديك الطاوه في التحت، كنصبقها لتحت كطيب ليا، كنطلعها الفوق، كندير الطاوه الاخرى لتحت، وكنخرج وكندير وحدين اخرين. يعني دغيا البنات دغيا كطيب، ما كديش بزاف ديال الوقت. يعني فاش كيكون الفران سخون راه دغيا كطيب. يعني من الاحسن تسخنوا ديجا قبل ما تشكلوا، ما تشكلوا في الحلوه، باش هكا تجيكم في الطياب ساهله. ولكن عندكم تغفلوا عليها البنات، حيت فاش كيكون الفران سخون يعني في اي لحظه تقدر تحرق لكم ولا شي حاجه. صافي البنات، وهنا غادي ندوز لهداك الشكل الاخر اللي قلت لكم درت ليه النكهه ديال الليمون. نكهتو البنات بالنكهه ديال الليمون. علاش؟ حيت في الاخر غادي يعني غادي ندير فيه واحد التقيبات هكا في الوسط اللي غادي نعمرهم بالكونفيتور، ونيت هذيك النكهه ديال الليمون. فلهذا درت ديك النكهه باش يجي المذاق مواتي مع داك الكونفيتور. كتجي البنات بنينه بزاف بزاف، كتجي رائعه. كنتمنى انكم تجربوا غير هاد العجينه هذه اللي كتجي هشيشه بزاف. صافي غنبقى مستمره البنات على هذا الشكل هذا.
درت ليها هكا دوائر، وغادي ناخذ واحد يعني واحد هذا اللي غادي ندخلو في الوسط ديالها باش تعطيني ديك الدوائر. صافي وكندخلها للفران. صافي وهذاك هو الشكل الاخر، حتى هو درت ليه غير على شكل دوائر. صافي هذه راها طابت كلها دابا الحلوه، خاصني غير نزينها. غادي ناخذ واحد الشكلاط غادي ندوبها البنات. انا بالنسبه للشكلاط الاسود درت كالا دوبتها، يعني ما تحتاج لا زيت لا والو. درت يعني هزيت الحلوه ديالي، غمستها في الشكلاط، ستفتها فوق واحد البلاستيكه هكا، ودرت عليها شوكولاته بيضاء اللي دوبتها حتى هي، وضفت ليها شويه ديال الزيت حيت ما لقيتش كالا، لقيت واحد النوعيه اخرى السميه ديالها ما بقاتش فوق البواطه ديالها، تنسات عليا. صافي ودرت خطوط هكا على فوق، من الفوق ديك الحلوه اللي درت ليها الفلون، هي اللي درت ليها اللي غمستها في الشوكولاط. صافي والاخرى درت ليها كاوكاو، درت ليها عفوا درت ليها الكونفيتور والبسكوي، ماشي كاوكاو هذاك البنات، هذاك راه البسكوي. صافي والاخرى درت ليها حتى هي غمستها في الشوكولاته بيضاء، ودرت ليها الفيرميسي ديال الشوكولاط من الفوق. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم البنات، وكنتمنى ما نكونش ثقيله على قلوبكم، نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار. كنتمنى تخليو لي واحد لايك لتحت وواحد الكومونتير الى عجبتكم لا فيديو. كنودعكم وكنقول لكم ذكرى مولد النبوي سعيده، الله يدخل علينا بالصحه والسلامه. وهذا الشيء اللي كاين، كنودعكم والى اللقاء.